تبارك الله، تمطر تمطر ما شاء الله تمطر. ها مشينا يا ابو زهره. اليوم عندنا طلعه مختلفة، مغامرة من الاخر واكشن. راح نطلع بسيارات الدفع الرباعي. ما في كشف، فوق ما في. زين وين المطر ذا؟ يلا مشينا. من الاخ؟ من هو الرجال ذا؟ ضيع سوق الحراج وجو طق علينا الباب. لا لا جد، من هو الاخ ذا؟ سواق سواق. من هو الاخ ذا؟ ها؟ سواق هذا تقريبا سواق سواق. لا مبتعث. لا جد جد محمد، من هو ذا؟ ما ادري، اقول لك مضيع الرجال. امر يا اخوي، بغيت شيء؟ مرة تشوف شخص مهذب ومتمكن في اللبس. متمكن. فيه مريضي، ما عرفتني؟ ها؟ لا ما عرفتك. من صدقك؟ صوت بدويش. كيف؟ ها؟ شوف. ها؟ طالع، ايش رايك؟ ما عرفتني من صدقك؟ اشوف. ها؟ انا اعرفك من راسك. اي والله هذا بدويش، والله. إيه، من علمك. والله هذا بدويش، والله هذا والله بدويش والله. والله قوية يا ابو دويش. ايش فيك لابس كرتمو؟ عيونك كلها علي. جبه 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 جبه. شوف ابو زهره، بيز القزازه عشان تشوف. بس بس القزاز شايف الخرجين حق التبييض. شو الحركات دي يا ابو دويش اليوم؟ من تحت الى فوق ما شو الفخامة يا ابو دويش. أيوة. عندنا الكنادر اللي عليك انا شايفهم في غرفاتنا، ذلي مالي مضية ذلي. وابشرك الجن تراني اللي معطيه. اسكت يبغى امسك هاك. خلاص مش شيء بيني وبينك تتكلم شيء بيني وبينك. لا والكنادر ذلي مالي مضية. ها؟ ها؟ قطويان. قطية. قال لي اعطيك اياهم. انت لو تبحث عن ذبح على القميص تشوفه ما ادري. يلا ركبوا يا شباب، ركبوا يلا. يلا يلا ركبوا. ها؟ وين ركبوا؟ السيارة وين ركبها؟ كم نفر احنا؟ 8. وتركبنا في ذا؟ مغامرة مغامرة. غالية، وش هي؟ سيارة واحدة. وغالي يركبون 4 8 انفار في السيارة. هذه المغامرات، هذا الاكشن. يلا يلا ابوي، يلا يلا يلا. خلوني اسوق. 8 بيركبون هنا كلهم 8. يلا. ايه بقى. ايه ايه. ايش قد علي تاني، خلاص ضيق التنفس. لا يبا السيارة سيارة ثانية. علبة تراها. مغامرة، هذا حالات المغامرة، اكشن. يلا انتوا ركبوا ركبوا ركبوا. راكب شو يلا بسرعة. يلا مكان، اسمك لك مكان. طيب راح اخذ لك مغامرة. مكان، لا شعر لا شعر لا. ايه راح اخذ لك مكان، راح يلا من سبق لبق يا جماعة. دقيقة دقيقة بدويش، دقيقة بدويش، دقيقة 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 عاد يا ابوي، خله يركب هو وبعدين انت تركب يمه، ترى يشيل 3 اشخاص ورا. راح ركب ركب، ساعدوه. يدخل ترى والله. ساعدوه ساعدوه ساعدوه.